أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلبتي الأعزاء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. سنتحدث اليوم إن شاء الله عن ميكانيكال فنتليتور. جهاز الميكانيكال فنتليتور. إيش يعني ميكانيكال فنتليتور؟ تعالى على كلمة ميكانيكال. كلمة ميكانيكال لحالها ميكانيكي، يعني يشتغل ميكانيكيا. Mechanical ventilation is a method to mechanical assist، يعني هو وسيلة للمساعدة الميكانيكية or replace spontaneous breathing، أو استبدال التنفس التلقائي عند الشخص. تمام؟ وقتيش when patient cannot breathe، لما يكون الشخص غير قادر على التنفس لوحده، يعني مو مضطر. الفنتليتور تعريف آخر، الفنتليتور is a life support device. أصبح هو إيش؟ device، يعني أداة. تمام؟ هو أداة دائمة للحياة. شو هدف منها؟ to augment or total support cardiorespiratory function، يعني هو بكون جهاز الهدف منه دعم الحياة الكلية لجهاز التنفس الرئوي القلبي وإعادة وظيفة، زي الفنتيليشنز التهوية، زي الأكسجينيشن، زي ثاني أكسيد الكربون اكسكريشن. تمام؟ هذا لو أنا جيت قلت لكم إن الإنسان بيقدر ياخذ تنفس في عنده فنتيليشن، يعني في فنتيليشن، ولكن للأسف عنده اوكسجينيشن ساتوريشن او اوكسجين ساتوريشن قليل. او في الفرق بين الفنتيليشن والاكسجينيشنز، يعني هو عنده فنتيليشن لكن للاسف ما في عنده اوكسجين ساتوريشن كافيه، او عنده CO2 عالي ما بيطلع له اكسكريشن. بقول لكم in a predetermined manner for an indeterminate amount of time، مش determinant، indeterminate نفاح. شو يعني مكتوب بالازرق؟ طيب هو بطريقة محددة مسبقا لفترة محدودة من الوقت، يعني أنا طلعوا للأسف لفترة غير محددة من الوقت. يعني أنا بكون عامل تنظيم لهذا الديفايس أو لهذه الأداة، تبديل هذا بقدر معين أنا حاطه، تبديل بشرط محدد أو بقدر أنا عارف. هنستعمل بالتفصيل لقدام شوية، ولكن أنا ما للأسف ما بكون محدد لوقتي تضل شغال. خلص بعمله من الفيلم وخلاص تضل شغال مع المريض، يعني ما بقول ليوم يومين ثلاثة، حسب هذا كله المريض وقته يتحسن. نجعل ايش البيربس او الجولز؟ شو الهدف من ميكانيكال فنتيليتور؟ شو الهدف من هذا الجهاز؟ بقول لكم الأهداف الأساسية اللي بتحكي على الميكانيكال فنتيليتور. طلعوا في اختلاف بين الانديكيشن، هلا بتحكي لها الأهداف. شو الهدف؟ واحد improve oxygenation and carbon dioxide elimination، يعني هو بده يعطي أكسجين وبده يساعد في إيش؟ إخراج ثاني أكسيد الكربون. أوكي. in order to maintain or improve ventilation، وعنده ventilation ولكن حسن الفنتيليشن. ممكن يكون ما فيش عنده ventilation اصلا، يضبط لي الاكسجين او السيتي اوكسجينيشن، يعني ايش نسبه الاكسجين ساتوريشن. زي ما قلنا ممكن يكون عنده ventilation ولكن فيش عندي، انا عندي هايبوكسيميا، ما في عندي سيتو اوكسجين. هذا مهم جدا. كمان الهدف لهذا التنفس الصناعي هو 200 الفيولار فنتيليشن، هو بحافظ لي على ايش؟ التهوية في التوصيلات الهوائية. اوكي. وكمان تخلصني من عملية الاتيلاكسس للاسف، وهلا بنحتاج في الشيء اللي جاي بعدين. يعني انا ممكن يجيني مريض عنده ابنية يا جماعه ومخنوق، وبالله المستشفى راح حط له اكسجين، هو يا عمي هو مش متمثل الاكسجين، هو بياخد اكسجين لكن مش متمثل في جسمه. تمام؟ فهو مش عامل لي الفيولار فنتيليشن، عشان هيك انا بضطر اعمل له انتيبيشن واخليه ياخد فنتيليشن للالفيولار خليه. ادمنستر جاز اندر بريشر، طلعوا في هذا الجهاز بيديلي هواء او غاز او اكسجين اندر بريشر، وهذا اللي انا بدي اياه. ليه؟ عشان يزيد لي اللنج فوليوم، حجم الرئه،
كله خد نفس. هذا مراقب ضغط انا ولا ما ركبتش ضغط؟ طب زاد الضغط ولا ما زادش؟ ازاي ضغط؟ هلا بدنا نفس. فهو زاد لحجم الرئتين وفي نفس الوقت عمل لي ريديوز للاتيلاكسيس. حكينا في الاتيلاكسيس، مرض الاتيلاكسيس اضلتوه لو انتم فاكرين، اللي انا بخاف يصير عندي الفيولار او الفيولار اتيلاكسيس او لانج اتيلاكسيس، اللي هو التصاق الحويصلات الهوائيه في بعضها البعض. أخيرا to decrease the work of breathing، وخصوصا في الحالات اللي احنا بنحكي عنها زي الكارديوجينيكوب، زي الاستيقاظ فيلر، زي الناس اللي بدها سيديشن، بدي انا واحد تعبان، انا بدي اريح، انا بدي اريح دماغه، بدي اريح مضلع بلنجاته وما بديش اياه يتنفس، انا بدي اخفف الورك اوف بريثنج على هذا المريض واظبط له ايش الكومفورت، انا بدي اياه ينام، بديش يلاقي صاحي يحس ان ملك الموت على قفل الدب بتروح مش قادر يتنفس، الهواء ما بتنفس في جسمه. اوكي، لا انا بدي اديله هواء، انيم المريض، اديله سيديشن واعمل له ريلاكسيشن للمسلز تحت اللنج، وبالتالي انا بقلل الورك اوف بريثنج. تمام. وكمان هيك بكون المريض كومفورتابل، وبكون المريض مثلا لو انت لا سمح الله عندي انفكشن رئوي. نيجي على الانديكيشن. الانديكيشن اكثر ثلاثه انديكيشن، ممكن يكونوا اربعه لكن احنا جايبين تقريبا اهم ثلاثه indications for mechanical injury. الانديكيشن الاول انا كاتب acute وليس acute respiratory failure، خش للمريض الان في respiratory failure. بقول لكم يعني عندي عمليه الميكانيكال او ميكانيكال failure، تمام، includes النيوروماسكولار، عند النيوروماسكولار ديزيز، وخدناها الامراض في النيوروماسكولار زي مايستينيا جريفيس، زي كولياني داري سندروم. مظبوط ولا لا؟ لما قلت لكم اسندنج، هذا مرض اسندنج بيطلع صاعد بنسميه من اللور الى الابر، وبطلع من مثلا من قدم وبطلع فوق فوق فوق. وقلت لكم يا جماعه والله ذاك الموضوع هذا قلت لكم بس السجر ولا العضلات اللي في الصدر، وبصير عندي للأسف فيلير في النورمال ريسبيراتوري يوروماسكولار سيستم، هي عندي في العضلات بتنحل. كمان أصبح عضلات الصدر اللي احنا بنحركها والدايفرام ما بيتحرك، فبكون المريض فيلير للأسف. الماسكوسكيليتال ابنورماليتيز زي ايه؟ بقول لك تيست وول تروما، يعني المريض مثلا ممكن يكون اخذ له تروما، اخذ جان شوت، صار عندي فلايل تيست، وشرحنا للفلايل تيست، فجيتكم صورة الفلايل تيست كيف الصدر بتكون رايح عليها تاني، صح ولا لا؟ فهو بيكون عنده تروما في المسلز، تمزق في المسل، عنده فراكتر في الريب، وعملت لي نيوموثوركس او نيوموثوركس او هيموثوركس، وخفت المريض في عملية abnormality او صار عندي مشكلة في الماسكوسكيليتال. هذه كلها اكيد واحد جاي من طلق او عيار ناري او ربطة في الالفيولاي، هذا يعتبر كله ايه؟ مشكلة في الصدر. نيجي على الانفكشوس ديزيز وكورونا، وما ادراك ما كورونا، مش يعتبر انفكشوس او فيرال ديزيزز، زي مثلا النمونيا ممكن تكون فيرال، ممكن تكون بكتيريا، ممكن تكون فانكال، ممكن تكون اي شيء، او التوبركلوسيس او كورونا فيروس. مظبوط ولا لا؟ كل الانفكشوس ديزيز هذه بتمرض المريض في حاله اكيوت، ما هو ممكن يكون نمونيا بس مايل ما يحتاج ميكانيكال فنتيليتر، ممكن يكون مودريت، ممكن يكون بوث البايلاترال اليمين والشمال عنده في الرئتين، ويكون سبير والمريض مش قادر وعنده ضغط عالية ومخنوق مش قادر يعمل جاز. نيجي على الجزئية الثانية للانديكيشن. الجزئية الثانية للانديكيشن تكون abnormalities of pulmonary gas change، يعني هي المشكلة عند وين؟ في الجاز تشينج. طبعا احنا يا جماعه قلنا لكم ان في الاكيد ممكن يكون ادميه، ممكن يكون ارستد اصلا مريض، ممكن يكون كمان في الاكيوت ان اديكوت فنتيليشنز. مظبوط ولا لا؟ هو مش عنده فنتيليشن ولكن ان اديكوت. اوكي، ممكن يكون ان اديكوت في الاكسجينيشن، يعني الاكسجين ساتوريشن بتكون قليل، اقل من 94%، وهي مشكله انه للاسف بتكون احيانا حاله اكيوت ومرجعين في الساتوريشن بتاع الثمانينات. وهدول كانوا الثمانينات تغلبوا زي انا مواليد الثمانينات، اتذكروني نسبة الثمانينات هاي
على السريع بتخوف ولازم انا اعمل انديكيشن اذا كان الساتوريشن 80 94 انزل ووصل لل 80. هاي المشكله بتدخل المريض والاطباء للاسف احيانا بيعملوا ديلي وبخش المريض للاسف في ريسبيراتوري فيلر وبنصير احنا زي يعني في حاله كريتيكال. طب انا من الاول بمرقه كايديالي انه اذا كان الساتوريشن اقل او اداء اخذت الاي بي جي تحت المريض ولقيت الاي بي جي انه كان اكسيد الكربون عالي والاكسجين ساتوريشن واطي على السريع انا اعمل انتبه. نيجي على الثاني الابنورماليتيز للبلمونري زي ما قلت لكم في الجاز تشينج. وانتم عارفين مرض الامراض الكرونيك، يعني هناك احنا في الاكيوت ممكن نقول اكيوت، هنا بنقول الكرونيك زي الاوبستراكتيف لانج زي السي او بي دي. واخذنا امراض السي او بي دي الثلاثه اللي هو البرونكال ازمه والكرونيك برونكايتس. هي كرونيك برونكايتس انتم عارفين ان الازمه مرض ايش قلنا لكم؟ غالبا كرونيك برونكال ازمه وانفيزيما. هذول السي او بي دي ثلاث اشياء صح؟ يعني وهذول قلت لكم الثلاث امراض هذول لما اخذناهم بالتفصيل قلت لكم هذه امراض تعتبر ايش بنقول على اوبستراكتيف، يعني عندي مجرى الهواء بيكون مسدد او في مشكله في تسديده، بصير اديميتاس بصير. وحكينا كيف الميوكس ممكن شكله وكيف مظبوط ولا لا. تمام. الكونديشنز such as pulmonary edema، عارفين ان البلمونري edema هذا كمان مرض يعتبر ايش كرونيك. افيلاكسيس كنا هذا قبل شويه افيلاكسيس. اوكي صار عندي كولابس للاسف في الالفيولاي. بالمونري فايبروسيس تليف الايه الرئوي. والفايبروسيس وين وصلنا فايبروسيس فيعتبر في الليت ستيج. patient who had received general anesthesia، المرضى يا جماعه اللي بيكونوا عاملين عمليات كبرى وطول في الانستيزيا او ماخذ انستيزيا، هذا انا بخاف عليه. مظبوط. وهو بدي فتره لما يفيق. انتم عارفين ان الانستيزيا حكيناها في المحاضره الماضيه ان الانستيزيا بتعمل لي ريلاكسيشنز للمسلز، وانا بخاف لسه يكون تاثير الانستيزيا شغال على الريسبيرتوري مسل سيستم بتعمل لي فيلر. وكذلك الناس اللي بكون انا عاملين لها في البوست كاردياك ارستد، الناس اللي انا بكون عاملين بنسميه بوست سي بي ار. اوكي هذا برضه ريكوايرد فنتلاتوري سبورت، لازم انا احطه تحت الملاحظه يومين ثلاثه تحت الميكانيكال فنتليتور حابين ان انا اطمن واتاكد انه صار في ريكفرد فروم افكت اوف انستيزيا. تمام. او من اي اعتداء في الارستد صار معاه. تمام. نيجي على الكارديو. طب انت خلي كارديو خلي طب دايما نحكي عن الكارديو كنا حاطين عن ايه؟ حالات الانديكيشن الاكيوت. اوكي. وحط انه دينا بيكون المريض ممكن يكون ريسبيرتوري ارستد، ممكن يكون ادميا، ممكن يكون inadequate ventilations، ممكن يكون معاه inadequate oxygenation. تمام. نيجي هون على الكاردياك كاردياك انسفشنسي. بقول لكم some cardiac disease eliminate work of breathing. واكثر تشبيه انا بشبهه يا جماعه الان احنا لما تقطع مثلا عندنا الكهرباء بدي اشغل اليو بي اس، احنا ايش بنعمل في البيت؟ وين بنروح نجري قبل ما بابا يشغل اليو بي اس؟ بنروح نحكي الحاجات الجديده عندنا في البيت عشان ايش؟ نحرق اليو بي اس. طب ليش بدي نحرق اليو بي اس؟ لانه حمل الثلاجه وحمل المكوايه وحمل مزبوط ولا لا؟ وحمل الغساله. وهي مشكله. هم لما يشبكوا المريض على جهاز ميكانيكال فنتليتور يكون مشكلة قلبية، بيكون الهدف انه يخففوا حمل القلب على الورك اوف بريث. فانا بدي ارفع عنه حمل الورك اوف بريث. تمام. بتخفيف اللود على الماتور زي ما بيقولوا او على اليو بي اس او على القلب. وهذا غالبا بيكون في حالات الكارديوجينيك شوك او حالات عضله القلب اللي بتنقص. بقول لكم اطلعوا هون وهذه مهمه جدا وانا حاطها بالاحمر. not intubation who is intubated has a primary pulmonary pathology. يعني ليس بالضروري انه يكون كل مريض intubated او يتم تنبيبه يعاني من امراض بالاساس رئويه. يعني مش كل واحد تشوفه على جهاز التنفس الصناعي تقول هذا عنده مشكله في الرئه، عنده pulmonary فايبروسيس، عنده افيلاكسيس، عنده بالمونري اديما، عنده سي او بي دي، عنده جان شوت، عنده سباسوفيلر. لا، ممكن يكون ايش؟ ممكن يكون مشكلة في عضلة القلب، مثلا كارديوجينيك شوك، كونجستيف هارت فيلير. تمام. كل هاي الامور
ممتاز. مهم. For patient is cardiogenic shock with or with congestive heart failure that domain of respiratory system many precipitated cardiovascular collapse. لأنه بقول لكم هي تبرير كلامي قد يعاني أو اللي بيكون متطلبات الجهاز التنفسي كثيرة يعني أو بترهق القلب، كان هيك بقول لكم يعتبر overload أو work of breathing، وهذا يؤدي له إلى تعجيل لانهيار القلب والأوعية الدموية. يعني جهاز التنفس الصناعي أو إجهاد التنفس الصناعي اللي هو شغال أو respiratory system ممكن يكون مشارك للأسف participated أو يعجل في الكولابس أو انهيار الكارديوفاسكولار سيستم. وبالتالي supporting patient with mechanical ventilator can reduce the demand on heart and allow it to recover. عشان هيك بقول لكم إنه جهاز التنفس الصناعي للمريض على شبك المريض أو دعم المريض لجهاز التنفس الصناعي بيساعد لي في تخفيف العبء على عضلة القلب، وبالتالي بيعجل في شفاء المريض. لو احنا جينا في هذه الصورة طلعنا يا جماعة، وهذا شيء مهم ولازم احنا برضه نستوعب الموضوع. الصورة هاي لو احنا اخذنا نفس، خدوا نفس، يلا كل ياخذ نفس، اخذنا نفس. الحين لما احنا اخذنا نفس الرئتين ايش صار فيهم؟ الرئتين تمددوا، امتلأوا بالاكسجين، مظبوط ولا لا؟ صارت الرئتين زي ما انتم شايفين في الصورة هاي كبيرة، وبالتالي تمدد الصدر، صح؟ الشيست وول تمدد وطلع لبرا، والريبس كيج برضه تمددت، مظبوط؟ وصار عندي الشيست وول موف اوت. ايش يعني موف اوت؟ تحرك الى الخارج، مظبوط ولا لا؟ وصار عندي الانترا بلولار سبيس توسعت، اللي هو ما بين احنا بنسميها ما بين الريبس، صح ولا لا؟ طيب الدايفرام ايش بصير فيه؟ هاي اللون الاحمر قل ولا زاد؟ لا والله يا دكتور زاد، مدد لانه الرئتين انتفخ زي البالون وانتفخ. تمام تمام. طب تعالوا هلا اطلعوا النفس اللي احنا اخذناه، بدهم يمتلكوا الرئتين ويطلع منهم كل الهواء اللي احنا اخذناه. طيب بالتالي هلا الشيست وول بده يعاود يضم لجوا، مظبوط ولا مش مظبوط؟ حلو الكلام. طيب الديافرام بده يخش لجوا ولا بده يطلع لبرا؟ لا طبعا بده يخش لجوا. هون بقول لكم بدايه التنفس لما بده ياخذ العيان بخش هنا الاكسجين بتصير صوره زي هيك، تمام؟ فبتتحول الى نيجاتيف بريشر. ايش يعني نيجاتيف بريشر؟ يعني بيكون لو بريشر. والدليل انفخوا البالون، حطوه على وجه الميه، بطلع ولا بنزل؟ طلع. طب ليش؟ لانه نيجاتيف بريشر. بلا روحوا على البحر وخشوا بركه السباحه او البحر، خد نفس ودب حالك في البحر، بتصفوا لفوق، مظبوط ولا لا؟ لان الرئتين جوا صار فيهم نيجاتيف بريشر او لو بريشر خفت. ولكن انت في المي او في البحر لو شربت مي استنشقت مي حتضلك تحت وتغرق وتموت. اطلع الصوره هذه انا جبت لك اياها عشان ما تنسيها. اخذنا breathing in يعني inspiration increase in volume lower pressure يعني negative pressure، اكتبوا لي عليها negative pressure وما تنسوهاش، هنحكي عنه بالتفصيل لقدام. ماشي؟ طيب طلعوا لي هون breathing out expiration، للاسف كان البرشر طبيعي هيك higher pressure يعني positive pressure. اوكي؟ لو انا جيت قلت لكم كمان في انديكيشن، حكينا 3 انديكيشنات، فضل في انديكيشن واحد انا ممكن احكي فيه اللي هو نعتبره النيورولوجيكال ديسفانكشن. يعني واحد بيكون عنده هيد تروما نتيجه ار تي اي، نتيجه فولينج داون. التروما هذه عملت لي مثلا برين اديما او برين هومريج او اثرت لي على المظله اوبلونجاتا اللي هو مسؤول عن سنتر بريثنج، وبالتالي بيعمل لي سنترال هايبو فنتيليشن، قلل لي الفنتيليشن لانه مين تاثر المظله اوبلونجاتا اخذناها في الاناتومي. تمام؟ طيب البيشنت اللي بيكون كوماتوز او الجاسكو كوما سكيل عنده اقل او يساوي 8، هذا نيدت لايش؟ انتبيتد. ليش؟ طيب اقول لكم في كمان شيء يعني بنقول عنه زي عصاية سيدنا موسى سحرية، تفلق البحر إلى نصفين إلى شقين وبيمشي،
سيدنا موسى عليه السلام. اوكي، اتذكروا ان جهاز الميكانيكال فنتليتر احيانا بريحنا من العمليات الجراحيه، وشفط هذا البلد او هذا الاديمه، برين اديمه اللي ناتج عن هي التروما. لما يكون عند المريض انكريز انترا بريشر، زياده الضغط او البريشر في البرين، بيكون عند المريض برين اديمه. طيب ايش انا بعمل؟ بزود الريسبيراتوري ريت، وحنكتبه هذا كده قدام شويه في المود. بزود الريسبيراتوري ريت، لما يزيد الريسبيراتوري ريت بصير عندي هايبر فنتيليشن. وحكينا الكلام الهايبر فنتيليشن، لما اعمل هايبر فنتيليشن تنفس بسرعه العيان او يزيد الهارت عنده، بدي اعمل واشنج لثاني اكسيد الكربون السي او 2. طب لما اعمل واشنج لثاني اكسيد الكربون بزوده ولا بقلله؟ لا بقلله. فبتقل نسبه ثاني اكسيد الكربون، اذا قلت نسبه ثاني اكسيد الكربون بالتالي حيقل البلد فلو اللي رايح لي على البرين، وبالتالي يقل البرشر في البرين، وبكون المريض زي الفل. نيجي تقريبا على هذا السلايد اللي احنا ممكن ننجز في محاضرتنا، وبضل احنا بدنا نخش في المود اوف فنتيليشن او ميكانيكال فنتيليشن. بقول لكم الكرايتيريا للفنتيليتر سبورت. البارامتر، نيجي على البلمونري فانكشن ستادي. البلمونري فانكشن لو انا جيت قلت لك كيف بتعرف المريض هذا هايبر فنتيليشن ولا هايبو فنتيليشن؟ بتقول لي يا دكتور والله احنا اخذنا بستاير في النورمال رينج بتاعه من 10 ل 20. بتقول لي من 10 لا انت اخذتيها قديش؟ من 14 ل 18. حاضر للأبد. ما قديش اخذتيها يا استاذ؟ اه والله يا دكتور اخذناها من 16 الى 22. زي ما قلت المهم مش اقل من 10، مظبوط، مش اكثر من 20 او من 22. انا بقول لك النورمال رينج بتاع الريسبيراتوري ريت بير مينيت من 10 الى 20. طب لو كان عند المريض اكثر من 35، هذا هايبر فنتيليشن، يعني نيد اني انا اعمل له ايه؟ انتيبيشن. طيب لو كان اقل من 10 برضه نيد. انا مش كاتب اقل من 10، لكن برضه لو كان اقل من 10 اقل من النورمال، يعني المريض بيخش في ابنه، مظبوط. طيب التايدال فوليوم، التايدال فوليوم اللي انا بدي احكي لكم عنه اللي هو حجم الهواء اللي بيستنشقه او بذكره المريض من الرئتين اثناء التنفس بدون جهد. تمام، هذا بدي اقول في التعريف وهو هيدا. التايدال فوليوم ملي بير كي جي، يعني انت وزنك 50، طيب النورمال رينج قديش يا دكتور؟ 10 او من 5 ل 10. وزنك 50 اضرب ب 10، يعني انت بدك تاخذي قديش؟ 50 ضرب 10 قديش؟ 500 ملي. هذا النورمال لإلك. وزنك 60 بدك تضرب ب 10 ب 60، 600 مل. تمام، هذا التايدال فوليوم. التايدال فوليوم بقول لكم النورمال رينج بتاعه في دراسات بيقول من 5 الى 10، في دراسات بيقول من 7 الى 9. مش هنختلف كتير. اوكي، المهم هنختلف وين؟ اذا كان التايدال فوليوم اقل من 5 ملي بير كي جي، مش للمريض 5، لا بالفعل اضرب الخمسة بوزنه. 5 ضرب 50 قلنا وزنه 250، يعني النص. او يعني صح، هو الصح نبته 500. فبكون نبدا للانتبيشن. الفيتال كاباسيتي هي السعه الحيويه اللي احنا بنقول عنها برضه ملي بير كي جي. انا بقول لك النورمال رينج من 10 الى 15، هو تقريبا مرتين من حجم التايدال فوليوم. التقريب هو مرتين. والدليل هنا بقول لك في الفنتيليشن انديكيشنز احتياجه. إذا كان أقل من 10، يعني هي كلمة بتاعه من 10 إلى 15. إذا كان أقل من 10 ملي بير كي جي، يعني أنت بتقولي برضه زي التايدال فوليوم، وزنك 50 تضرب ب 10 بيطلع 500. إذا كان أقل من 10 بكون محتاج فنتيليشن. إذا كان أو بتشي تحفظ الفيتال كاباسيتي، بلاش تحفظ التايدال فوليوم. إذا كان أقل من النورمال رينج للتايدال فوليوم مرتين، بكون ده ميكانيكال فنتيليشن. الاي بي جي اخذنا الاي بي جي، قلنا البي اتش من 3.35 من 7.35 الى 7.45. مظبوط. قلنا اذا قل اسيدوسيس ولا الكالوسيس؟ قلت لكم اذا قل البي اتش بدها تزيد الاتش ايون، يعني بدها تكون اسيدوسيس. تمام. حياته إذا كانت أقل من 7.25 بيكون المريض ريسبيراتوري أسيدوسيس، وهو نيد أو indicated للفنتيليشن. البارشل O2. أوكي، إذا كان أقل من 60، وأنتم عارفين إن نسبة الأكسجين في الدم لازم تكون قد إيه؟ قلت لكم 80. إذا حطينا تحت 80 بتصير إيش؟ المريض كريتيكال.
يعني احفظوا 80 الساتوريشن إذا كان 80 زيي أنا كريتيكال بكون تمام. ده ما تنسوهاش، أقل من 60 نسبته لازم يكون امبليكيشن. كمان 60 هذه أنا شايف إنها كمان قليلة. السي او 2 اذا كان اكثر من 50 نسبه بيكون المريض ايش برضه اسيدوسيس. احنا قلنا نورمال رينج من 35 الى 45، اذا زاد السي او 2 عن هيك بعتبره لانه اسيد السي او 2 بعتبره اسيدوسيس. تمام. التايدال فوليوم لو اجيب قلت لكم بقول لكم فوليوم اوف اير ذات از انهيل يعني بستنشقه او اكسهيل باخرجه زفير from lung during an effortless بريد. يعني هو حجم الهواء اللي أنا يتم استنشاقه أو زفيره من الرئتين أثناء التنفس بدون جهد. vital capacity هو الماكسيمم amount of oxygen a person can expel from the lung after maximum inhalation. هو أقصى كمية من الأكسجين يمكن للشخص طردها من الرئتين بعد أقصى قدر من الاستنشاق. تمام. يعني أنت أخذتها نسبة هواء، قولي أخذت 500 مل، طيب طلعيها لازم نخلي نسبة الهواء دي لكن ولا لا عشان ما يصيرش خلاص. بديش أقصى كمية أكسجين يعني 500 قديش طلعت 500 وطلعت مثلا 480 ب 23 جوا. أقصى كمية تم طردها، أو برضه ممكن نقول عنه equal to sum هو مجموع الانسبيراتوري ريسيرف او فوليوم او انتايدال فوليوم او ريسبيراتوري ريسيرف اوف فوليوم. يعني قديش انا يعني هو مجموع احتياط الشهيق او تايدال فوليوم او احتياط الزفير. تمام. هاي ما يبدا انتم في الكتاب ويا ريت تقراوهم ويعني عشان تعرفوا فيهم. يعني مثلا هي التايدال فوليوم يا بقول عنه تايدال فوليوم يا دي تيزر سمول يا بقول تي في كبيرة. مش في التلفزيون في تايدال فوليوم هون 500 مل شايفين او من 5 الى 10 ملي بر كي جي 500 مل. تمام. تايدال فوليوم هنا اكتبوا بقول لكم سيجنيفيكانت طلعوا انا سيفير ديزيز. تمام. لو جيت انتوا هنا قراتوا الانسبيراتوري سيرف فوليوم يعني الانسبيراتوري سيرف فوليوم اقراوهم. يعني الريزيديوال فوليوم الار في قد ايه 1200 ملي. ماشي. حياته volume of air remaining in lung after maximum inhalation يعني قديش حجم الهواء الريمينينج في اللنج اللي بيضل في الرئتين بعد الايش الريزيديوال من كلامه ريزيديوال باقي او فاضي تمام في الرئتين بعد ما انا اعمل اكسهاليشن. ماشي. هلا نيجي على اخر سلايد اللي هو بقول لكم التايب اوف ميكانيكال فنتليتور. زي ما قلت لكم الميكانيكال فنتليتور مر بمراحل كثيره جدا لما تطور وصلنا احنا للانواع الحديثه زي السيمنج وغيره. بقول لكم انه كان زمان نيجاتيف بريشر فنتليشن والان حديثا بوزيتيف بريشر انهيليشن اللي هو كورنتلي. النيجاتيف بريشر فنتليشن احنا بنسميه اللي هو الايرون لانج اللي هو اللمبه الحديديه. هو يتميز انه بيخلق لي جو نيجاتيف حوالين هاي طلعت لكم كرييت نيجاتيف بريشر انفايرمنت بيخلق لي جو في البيئه نيجاتيف بريشر around patient chest حوالين صدر العيان. وهلا بدي افرجيكم صوره مختصره. وبالتالي بيساعد على امتصاص الاكسجين يعني نيجاتيف. طب هو انا بدي في الرئتين زي بدي لما هواء بدي نيجاتيف بريشر عشان اطوف على الميه. مظبوط ولا لا؟ طب لما انا يكون البيئه حوالي نيجاتيف بيضطر نيجاتيف لا بخش الهواء جوا. تمام. طلعوا هنا ايش بقول لكم البوزيتيف بريشر increase pressure in patient airway through an intratracheal عن طريق الانبوب الرغام. تمام. or intracostomy tube وبالتالي forcing قوة اعطاء الهواء عن طريق البرشر او بوزيتيف برشر. طلعوا كمان زمان كان كيف وكان زمان يستخدمون نيجاتيف برشر هذا للناس اللي مين اللي فيش عنده اي ريزيستنس زي اللي بيكون عنده باراليسيس او المسلز مش شغاله عشان ما ترتبط. اوكي. طلعوا بحطوا جوا وعاء حديدي بنسميه احنا الايرون لانج. اوكي.
وبتخلي الجو اللي جوا كله نيجاتيف، فبتضطر الهواء يخش لإيه؟ للعيان على الرئتين. وهذه الطريقة البيزك الحديثة، وحنحكي عنه بالتفصيل، اللي هو ممكن يكون من التراكوستومي، شايفين زي ما انتم شايفين أنكاب التراكوستومي، وممكن يكون في الأورال أو الانتراتريكال تيوب موبايل. تمام. فضل إن شاء الله إحنا نحكي المحاضرة الجاي عن المود اوف فنتيليشن. شكرا لكم يا أستاذ، يعطيكم العافية.